السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية طيبة لكل من يتابعني. وياكم حمود من قناة كلاش سوبر سيل. اليوم فيديو لهذا اليوم سوف نشرح عن بعض التحديثات التي سوف تنزل في تحديث القادم 2017، وإن شاء الله تنزل إن شاء الله. طبعا تحديث مرة مرة يعني حلو، إن شاء الله تنزل، لأن به هواي مميزات سوف يعني راح أشوفها لكم، يعني تعجبكم حيل حيل. ونقول يا الله ونروح للأول شيء. طبعا أول شيء اللي راح يطوروه بال town hall 12 إن شاء الله ينزل أو 11 ما أعرف. مثل ما قاعد تشوفون قدامكم برج ال bowler، يعني bowler tower، يعني مثل برج ال archer او برج ال wizard بس على bowler، يعني ضبط مثل برج ال wizard بس على bowler. شيء جدا جدا حلو لان يضرب damage spear، يعني damage يضرب، وهذا سوف يساعد على انه يعني شيء حيل حيل زين. وقبل ما نروح للشيء الثاني، اذا سمعتوا صوت ما عليكم. طبعا خلينا نروح للشيء الثاني اللي راح ينزل بالتحديث، ان شاء الله ينزل شيء حلو. مثل ما قاعد تشوفون قدامكم القنبلة، هاي اللي قدامكم والله حيل حلوة، يعني ان شاء الله تنزل level 6، يعني عملاق، القنبلة عملاق. ونطفوا النت. المهم ما عليكم، خليني نكمل حكي. قنبلة العملاق ان شاء الله راح تنزل، بيها فوائد هواي هواي ان شاء الله، و يعني اتوقع تنزل بال town hall 12 اللي راح يعني ينزل التحديث الجديد بال 2017. طبعا نروح للتحديث الشيء اللي وراه اللي راح ينزل. مثل ما قاعد تشوفون قدامكم الشيء اللي وراه اللي هو عبارة عن gem box، بس gem box بس عبارة عن مثل bomb beach. طبعا bomb beach هيك شي عندها، وعبارة عن تذب جواهر من البحر وتروح. اتوقع كل اسبوعين تطلع او كل اسبوع ونص حسب، بس ان شاء الله ينزلوها. عجبتني وحيل الضحك، فان شاء الله ان شاء الله ينزلوها وتفيد حيل شيء اكيد. يعني طبعا نروح الشيء اللي وراها. مثل ما قاعد تشوفون الشيء اللي وراه، شيء اللي وراه شيء فد شيء روعة، اللي هو ال golem level 6. مثل ما قاعد تشوفون شكله لون ازرق هيجي لون، ان شاء الله ان شاء الله ينزل. شكله صحيح حيل حيل حلو، بس ان شاء الله ان شاء الله ينزل. اتوقع حينزل بال town hall 12 اللي راح ينزل التحديث القادم 2017، واكيد بيه اضرار وبيه فوائد. اكيد بيه اضرار لان حيل قوي، اضرار للي يعني اللي يهجم عليه، واكيد بيه فوائد للي يهجم، يعني شيء اكيد. فان شاء الله ينزل ان شاء الله. ونروح للشيء اللي وراه رقم 5 اتوقع، هو army camp. المهم ما ادري شو اسمه، انا مو حيل اعرف اسمه. army camp. مهم مال جيش. مثل ما قاعد تشوفوا قدامكم level 9، هاي اتوقع 100% حينزلوه، لان اتوقع 100% حينزلوه لان شي مفيد جدا جدا، وان شاء الله ان شاء الله ينزلوه. مثل ما قاعد تشوفوا قدامكم level 9 وشكلها يعني واضح صحيح، فان شاء الله ان شاء الله ينزلوه بال town hall level 12. طبعا نروح لشي ورا، واتوقع شي السادس. مثل ما قاعد تشوفون هذا الشي الجميل، الدعم بدل ما يجي لك من جوا او من هنا او من هنا او من اي مكان، دائما لما يجيك من اصدقائك سوف يتم يعني سوف يعني يجي الى من هذا المكان. قاعد تشوفوا قدامكم شيء جدا حلو فقط من هذا المكان. ان شاء الله ان شاء الله يسووه، واتوقع حيسوون هيك شيء لان هذا الشيء مهم وشيء يعني مو فد شيء غريب، لان شيء عادي. فان شاء الله ان شاء الله ينزلوه، و يعني بدل ما الدعم، اذا فهمت قصدي، بدل ما الدعم يطلع يجي من اصدقائك من هناك من هناك، راح يجي يعني من هاي المكان، مثل ما قاعد تشوفون عملاق. فان شاء الله يصير. نروح للشيء اللي ورا، واتوقع السابع. الشيء اللي ورا مثل ما قاعد تشوفون قدامكم ال clan، يعني انت مرات تطلب دعم للحرب وتجهز جيش، ورا ساعة ترجع تلقى هاجمين عليك وماخذين دعم، فهذا الشيء جدا جدا يضوج يعني جدا جدا. فان شاء الله يسوون هذا الشيء، يعني يخلون الدعم ينام مثل الملوك ينامون، مرات ما تحب واحد يهجم عليك بالملوك. فهذا ان شاء الله يسوي، ان شاء الله اكيد يسوي، يعني يخلي الدعم ينام، يعني ما يقعد، يعني مثل ما قاعد تشوفون جوا فوق الصورة نايم وقاعد. فان شاء الله تخليه نايم، ان شاء الله ينزلوه، لان هذا الشيء جدا جدا يفيد. طبعا نروح للشيء اللي وراه اللي هي تسلا level 9. اتوقع حيسوون هذا الشيء، التسلا level 9، العفو، اتوقع بال town hall level 12 حينزل التسلا level. مميزاتها جدا جدا حلوة، تضرب ضربة ضد البيكا بقوة، و بيها يعني شوفوها ان شاء الله لما تنزل، تشوفوها ان شاء الله تنزل. طبعا نروح للشيء اللي وراه، ومثل ما قاعد تشوفوا قدامكم الجدار level 12، وكان 11 وهذا level 12. مثل ما قاعد تشوفون قدامكم الجدار لون اصفر، هيك شيء حلو حلو جدا. ان شاء الله ينزلوه. حلو اكيد، شيء قاعد تشوفوا قدامكم شيء حلو، مميزات جدا، يعني فد شيء روعة، ان شاء الله ينزلوه. طبعا نروح للشيء اللي بعده، هو الشيء الاخير. الشيء اللي بعده مثل ما قاعد تشوفون التنين level 6، تنين level 6 شيء روعة روعة روعة. ان شاء الله حينزل ان شاء الله، بس لونه شوية طوخ، هم اكيد شيء اكيد يعدلون عليه. ال max level 6، وان شاء الله ينزلون. طبعا هنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبك المقتطفات لا تنسونا بال like والاشتراك، وحطوا لي اقتراحاتكم بالتعليقات. هنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا، مع الأجمل والطيبات لكم، وتحياتي لكم، مع السلامة.